السلام عليكم ورحمة الله. رب زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله. صبغة الله. ومن أحسن من الله صبغة. ومن أحسن من الله صبغة. ونحن له عابدون. ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم. ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم. ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم. ونحن له مخلصون. ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق أم تقولون إن إبراهيم وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى. وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى. هودا أو نصارى. قل أأنتم أعلم أم الله. قل أأنتم أعلم أم الله. ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله. ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله. وما الله بغافل عما تعملون. وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت. تلك أمة قد خلت. لها ما كسبت ولكم ما كسبتم. لها
ولا تسألون عما كانوا يعملون ولا تسألون عما كانوا يعملون جي صدق الله العظيم.